Welcome to the Keto Series. هذا الفيديو مخصص اني اجاوب للاسئله، بعض الاسئله اللي كثير اجتني واللي حاولت كثير اسئله تكررت قلت بجاوبها بهذا الفيديو. اذا كان عندكم اسئله غير اللي حجاوبها عنكم اليوم بليز ما تنسوا تكتبوا لي اياها بالكومنتس وراح احاول المستقبل اجاوبكم عليها كلياتها. السؤال الاول، ايش علا لازم امتنع نهائيا وما اكله ابدا بالكيتو دايت؟ اول اشي الكحول، ثاني اشي اي اشي فيه سكر او مضادات السكر، الاشي الثالث all kinds of grains، اي اشي فيه حبوب لازم تمتنع عنه امتناع كامل. الاشي الرابع كل اللحوم المصنعه لازم تمتنع عنها امتناع نهائيا في الكيتو دايت. السؤال الثاني، راح اضلني طول عمري على الكيتو دايت او لقديش مده بقدر انا اضلني على الكيتو دايت؟ الدراسات اثبتت انه جسمنا بقدر يتحمل من 60 ل 90 يوم يمشي على الكيتو دايت. It's very safe وكتير صحي وسليم لاجسامنا ان احنا نستمر عليه من 60 ل 90 يوم. بعد اليوم ال 90 بنسوي ايش بنحكي عنه موديفايد كيتو دايت، يعني شوي معدل. ايش يعني معدل؟ يعني بنسوي 2 ل 3 ايام كيتو دايت وبقيه الاسبوع بنسوي بالانس دايت، يعني الدايت اللي احنا شوي كنا متعودين عليه اللي بيناسب اجسامنا. كيف ممكن احنا نوصل لهذا الدايت؟ بنزيد شوي من النشويات، شوي من البروتينات، وبنقلل شوي من الفات، بنسميه موديفايد كيتو دايت. فهذا الدايت بخلي جسمنا يحافظ على كل النتائج اللي اعطانا اياها بالكيتو دايت، وما بنخسر ولا شيء من كل البروجرس وكل شيء احنا عملناه بالكيتو دايت، وبنفس الوقت ما بنحس حالنا احنا كثير مقيدين ولساتنا كثير تحت ضغوطات، لان الكيتو دايت هو مش دايت سهل لاجسامنا لانها تتقبله ولا انه احنا ممكن نمارسه بطريقه طبيعيه يوميا. فالموصف به زي ما حكيت لكم 60 ل 90 يوم وبعديها بنعمل وات وي كول ا موديفايد كيتو دايت، 2 ل 3 ايام وبقيه الاسبوع بنعمل شيء بالانس بيناتهم للشيء اللي بيناسب اجسامنا اكثر. السؤال الثالث، علا اذا اخذت تشيت ميل او خبصت وطلعت من الكيتوسيس كيف ممكن ارجع للكيتو دايت من اول وجديد؟ 3 basic simple steps بتساعدنا على طول بعد التشيت ميل او اذا صار اشي وطلعنا احنا من الكيتوسيس ترجع لنا اياهم بسرعه. اول اشي فاستنج، الصيام او الصيام المتقطع بيساعدنا كثير احنا نرجع لمرحله الكيتوسيس كثير بسرعه. الشيء الثاني هيت اكسرسايز، اي شيء هاي انترفال اكسرسايز مثل السبرنتس او نلعب اي شيء فيه هيت اكسرسايزز بيساعدنا نرجع للكيتوسيس كثير اسرع. والشيء الاهم من هذا كله نوع الدايت، بنوقف الكاربز انتايرلي، بننزل النشويات للصفر، بنرفع الفات ل 90% وبناخذ فقط 10% بروتينات. فهدول 3 very basic و simple steps، خطوات بسيطة. الناس اللي طلعوا من الكيتوسيس لأي سبب معين أو عملوا تشيت داي بترجعهم بسرعة للكيتوسيس من غير ما يحسوا حالهم إنهم تعبانين أو ضاعوا كل الأفرت تبعهم اللي هم استعملوه. السؤال كمان برضه اللي سألوني إياه كثير، إيش على أنسب رياضة ممكن أعملها بموضوع الكيتو دايت؟ حكينا أول 3-4 أيام لازم يكون كثير حركتنا تكون خفيفة، بس بعدها إذا أنا بدي أدخل بالكيتوسيس وبرضه بنفس الوقت أبني كتلة عضلية، يس بنقدر. أهم رياضة وأحسن رياضة أثبت علميا إنها نعملها بالكيتو اللي هي moderate intensity، مش إشي high intensity. يعني إذا قارنا أحمل أثقال ولا أعمل إشي اسمه moderate intensity، يعني go for a run or for a walk، أمشي أركض 50 ل 60%، 50 ل 60% من الهارت ريت تبعنا. اثبت علميا انه هذا بدخلنا موضوع الكيتوسيس كثير اسرع من العب اي نوع رياضه. ليش؟ لانه المودريت انتنسيتي اكسرسايز اللي هم بيستعمل اجسامنا 50 ل 60% من الهارت ريت تبعنا، بيعمل فات موبيلايزيشن اسرع، يعني بحرك الفات كثير اسرع من خلايا جسمنا، وبالتالي بحفز اجسامنا يستعمل الفات المخزن باجسامنا كثير اسرع من any other kind of exercise. هذا مش دعاية ولا معناته انه احنا ما نلعب ويت تريننج، بس السؤال انه هو شو افضل رياضة بتدخلنا بالكيتوسيس وبتساعدني انه انا اوصل للنتيجة اللي بدي اياها اللي هي moderate intensity exercise، نستعمل 50 ل 60% من معدل سرعة دقات قلبنا، 50 to 60% بلس اذا استعملنا شوي ويت تريننج is fine، بس هذه افضل رياضة بتدخلنا موضوع الكيتوسيس وبتعطينا افضل نتائج. بالفيديو الجاي والاخير من سلسله الكيتو راح احكي لكم بونس تيبس، نصائح زياده عن الكيتو دايت، هديه مني لكم دايت كيتو عشان تجربوه اذا بزبط معكم ولا لا، وين تاكلوا برا اذا حابين تعملوا الكيتو دايت، وفحص الجينات، اسئله الاجوبه تبعتكم عشان نعرف فعلا الكيتو بزبط معاكم ولا لا. تابعوني بالفيديو الجاي.